Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم مازنيتي نلقاكم في فيديو جديد. إلا كنتي أول مرة تشوف القناة ديالي تنقول لك مرحبا بك في القناة ديال مازنيتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابوني وتفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو على لا كونفيونس ديالكم، ميرسي على الكومونتير الزوينه اللي تتوصلني منكم اللي تخليني ديما موتيفي انني نقلب وندير لكم دي فيديو بحال يتجاوبوا مع داك الحوايج اللي نتوما تتقلبوا عليهم، ولا بحال غادي يجاوب على داك لي كيسيون اللي تطرحوهم في راسكم ابروبو لابرونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز. في الفيديو ديال اليوم غادي يكون واحد الفيديو مهم جدا. لماذا؟ لاننا بزاف ديال الناس عندهم مشاكل ولا دي ديفيكولتي او نيفو ديال لا كومونيكاسيون، عندهم صعوبات على مستوى التواصل، يعني ما تعرفوش يكتبوا. كيف قلت لكم ديجا لا كومونيكاسيون سي دي كيسيون اي دي ريبونس، اسئله واجوبه. التواصل هو عباره عن سؤال جواب تعطيني اون كونفرساسيون ولا تعطيني واحد لا سيتوياسيون ديال لا كومونيكاسيون. الوغ اليوم ان شاء الله غادي نحاول نسامبليفيكم ونعطيكم واحد لا ميثودولوجي اللي هي زوينه كيفاش دير طرح سؤال باللغه الفرنسيه واخا ما تكونش واعر. المهم كيفاش دير طرح سؤال وكيفاش دير تجاوب عليه تو سامبلومون. غادي نعطيكم ثلاثه ديال الطرق رائعه واعره بالدارجه، فهمتوني ولا فهمتوش؟ ما عليك غير تفرج لا فيديو تقيد الدرس وتبارطاجي مع لا فيم ديالك لي زامي ديالك والونطوراج ديالكم، حتى الدراري الصغار حتى هما يقدروا يستافدوا من هذا الفيديو هذا باش يتعلموا يطرحوا اسئله باللغه الفرنسيه بكل بساطه. غادي نبداو على بركه الله. غادي ناخذوا واحد دي فراز اللي هما سامبل باش بهم نكونوا الجمل ديالنا ولا نكونوا الاسئله باش تفهموني علاش ندوي اكزاكتومون. باغ اكزومبل غادي ناخذوا لا فراز اللي هي جو بارل لو فرونسي. هذه سي اون فراز اللي مالها هي سامبل وكوريكت. سامبل جو بارل فرونسي، انا اتكلم الفرنسيه. جو بارل لو فرونسي. غادي نزيدو نطولوها، نزيدو حنا حاجه اخرى، مثلا نزيدو tu parles le français. فهمتوني؟ tu parles le français. نزيدو une autre phrase، مثلا il parle le français. مثلا انا اتكلم الفرنسيه، انت تتكلم الفرنسيه، هو يتكلم الفرنسيه. سو سون دي فراز لي سامبل ياك. الوغ دابا انا بغيت نطرح اسئله، غادي نطرح لكم بتخوا زوتي ولا تخوا ميثود اللي غادي نستعملهم باش نطرح سؤال. الوغ اول طريقه غادي نطرح سؤال هي بواحد الاداه، واحد الاداه سميتها اسكو. اسكو باللغه العربيه هل، باللغه الدارجه واش. تنقولوا في اللغه ديالنا تنكونوا تنهضروا تنقولوا واش مشيتي عند فلان، واش هضرتي مع فلان، واش تاكل هذه، واش سافرتي، واش خرجتي ليكزارسيس، واش مشيتي لهنا، واش لعبتي مع هذا، واش. الوغ واش تتستعمل بزاف، الوغ اسكو تتستعمل بزاف في لا كومونيكاسيون وبزاف الناس ما تينتبهوش ليها. اسكو اي كتاب اي كونفرساسيون غادي تلقى اسكو. الوغ اسكو هي هل باللغه العربيه. مثلا هاي فوالا حتى هما هنا اسكو هي هل. مثلا تنقول له، مثلا قلت لك انا هنا جو بارل فرونسي، tu parles فرونسي. بغيت نسولك نقول له اسكو tu parles فرونسي. اسكو tu parles فرونسي، هل تتكلم الفرنسيه؟ تو سامبلومون اسكو tu parles فرونسي. est-ce qu'il parle français. هل هو يتكلم الفرنسيه؟ واش فهمتوا؟ est-ce que tu parles français. هل تتكلم الفرنسيه؟ انتبهوا معايا. شوفوا تنخليو لا فراز هي هذيك tu parles le français. تزيدوا على الاستفهام. est-ce que tu parles français. est-ce que tu connais محمد. هل تعرف واش تعرف محمد. est-ce que tu manges les légumes. هل تاكل الخضر. فهمتوا؟ الوغ شي حاجه سهله وافيكاس، شي حاجه سهله وافيكاس. الوغ فاش بغيت تسول شي حاجه فيها واش ولا هل تقول اسكو، تزيد حداها لا فراس تو سامبلومون، يعني ماشي شي حاجه صعيبه، يعني خص غير الدماغ يخدم شويه، تقيدوا لي زانفورماسيون تبداو تعاودوا بواحد لابليكاسيون هي مفتاح النجاح. التطبيق هو مفتاح النجاح. كتبان لك كاتب اللي يقول لك شي حاجه، حيت واخا تتعلم حاجه الا ما مشيتيش ابليكيتيها غادي تمشي من بعد، ما غاديش تبقى فاهمها. باش نقول لك الصراحه لابليكاسيون هي لو كلي دو لا ريوسيت، هي مفتاح السعاده ديال النجاح. فهمتوني؟ قلت السعاده ماشي مشكل، حتى الا جرتي تولي سعيد. الوغ ركزوا معايا. اسكو tu parles français. اسكو tu connais محمد. اسكو tu voyages avec علاء. اسكو. الوغ هل، هذا هو اول حاجه. اسكو عقلوا عليها رقم 6 هي هل تتكلم الفرنسيه. باغ اكزومبل غادي نشوفوا الطريقه الثانيه. انتبهوا معايا، ركزوا معايا وعطوني دماغكم مزيان. الطريقه الثانيه مهمه بزاف، تلقاوها بزاف في الكتوبه، تكتب بزاف
فاش تتقال ولا قلتي اون فرونسي تتبان بان عندك شويه مع اللغه الفرنسيه ولا عندك مع اللغه الفرنسيه. الوغ بحال تقول راك نيفو انترميديير ولا افونسي. الوغ ركزوا معايا لا بزاف. لا فراز ناخذ هاد لا فراز هذه مثلا انت تتكلم الفرنسيه، ديما غادي نهضروا عليه هو، ما نقولكش انا اتكلم الفرنسيه وغادي نخدم عليها، ونقول لك هل انا اتكلم الفرنسيه؟ فهمتوا؟ ما جايه شويه ناقصه. الوغ غادي نخدموا على داك الشخص، انت تهضر مع داك الشخص. فهمتوا؟ الوغ ركزوا معايا. كاين الدراري هاد البارتي سميتها سوجي، كاين هاد البارتي سميتها فيرب، كاين هاد البارتي هادي سميتها الكومبلي. هاد اللي ما فهمش الدروس رجع ديجا لي كور ديال لي كور ديال لا لونغ راه شارحهم مزيان في دروس تعلم اللغه الفرنسيه بالنسبه للمبتدئين ولا بسرعه، راه شارحهم مزيان، شارحهم بالتفاصيل. قلنا اون فراز تكون سوجي فيرب كومبلي. فهمتوا ولا فهمتوش؟ الوغ هاتو هاي اون فراز سامبل فيها سوجي فيرب كومبلي. تابعوا معايا الدراري في اللغه الفرنسيه تيجينا، انا لاحظتوا شنو تيجيني السوجي هو الاول، الفاعل هو الاول، الفعل والمفعول به. انت كاينه ولا ما كايناش؟ حنا شنو غادي نديروا؟ غادي نديروا واحد الطريقه بسيطه جدا، غادي نقلبوهم. السوجي غادي يجي في البلاصه الثانيه والفيرب غادي يجي في الاول. هانتوما شوفوا كتولي بارل، غادي ندير شطار، غادي ندير السوجي بارل تو، ونكمل لا فراز ديالي لو فرونسي. تنزيد علامه الاستفهام. شنو غادي نقولوا؟ بارتي لو فرونسي، بارتي لو فرونسي. تتكلم الفرنسيه؟ هل تتكلم الفرنسيه؟ لا انا ماشي تتكلم الفرنسيه؟ بارتي لو فرونسي، بارتي لو فرونسي. بحال جوات تبغي تقول واش عندك خواتك تقول له افيفو دي سور دي فخير، افيفو ما تقولوش فوزافي دي سور دي فخير، ما تمشيلوش ليش تقول له افيفو دي سور دي فخير. فهمتوا ولا فهمتوش؟ عقلوا على راسكم بزاف، عقلوا عليها. بارتي لو فرونسي مثلا بغيت نقول لك بحال لا فاز اللي تكون قبيله مثلا تكوني محمد، نقول له كونيتي محمد، كونيتي محمد. الوغ هنايا تكون لانفيرسيون سيجي، الفيرب تولي هو الاول والسيجي تولي هو الثاني، وتكمل لا فراز وتدير علامه الاستفهام. تتسمى لانفيرسيون سيجي، زعما تنقلبوا لانفيرسيون انفيرسي هي تتقلب، كان الاول تولي ثاني، ثاني تولي الاول. عقلوا عليه. الوغ لانفيرسيون سيجي مثلا هذه بارتي لو فرونسي، بارتي لو فرونسي، بارتي لو فرونسي. الحاجه اللي خصكم تفهموا في هاد الجوج ديال لي كيسيون سوا اسكو سوا هادي لي ريبونس ديالهم تيكونوا سامبل، الاجوبه ديالهم تكون سامبل، اما تتجاوب وي ولا نو، وي ولا نو، وتتكمل لا فراز ديالك. شوفوا ليكزامبل ديال الاجوبه ديالهم، شوفوا ليكزامبل مثلا نديروا ليكزامبل ديال هاد لا فراز اللي بغيت نجاوب مثلا اسكو تي بارل فرونسي. هاد اسكو ترومبلاسيها بسوا وي ولا نو. فهمتوا؟ اسكو باش ترومبلاسيها تمنى باللي كنتي بالكم اسكو ترومبلاسيها بوي ولا نو، تو سامبلومون وي ولا نو. مثلا غادي نقول وي، ندير فيرغول، تنجي لهنا. شوفوا معايا تي شنو تتولي؟ تي عقلوا تي ولا فو. هانتوما شوفوا يا اما تكون تي ولا فو. شنو تتولي؟ تتولي الدراري تتولي جو، تكون تي ولا فو. مثلا نقدر نقول لك اسكو فو بارلي لو فرونسي، اسكو فو بارلي لو فرونسي. هل تتكلموا الفرنسيه؟ شنو غادي يولي؟ غادي يولي جو. الوغ غادي يقول وي جو ونكمل لا فراز بارل لو فرونسي. Oui, je parle le français. Oui, je parle le français. نعم أتكلم الفرنسية. نعم أتكلم الفرنسية. هنا قال لك بارتي لو فرونسي غادي تقول له وي ولا نون. إذا دار لكم وي ديروا باغ اكزومبل نون. نون نون. تابعوا معايا الدراري باش تعلموا تطرحوا السؤال وتجاوبوا عليه. نون جو نو. حتى هنا تي شنو تتولي؟ تتولي جو نو parle pas le français. Oui, non, je ne parle pas le français. لا أتكلم الفرنسية. Tout simplement. كاين هذه قلنا هي لا دوزيام ميثود. بقات لنا لا تخوازيام ميثود اللي هي سامبل وما كاينش مسهله منها. شنو تدير؟ شوفوا معايا شنو تدير اكزاكتومون. شوفوا معايا وحلوا معايا دماغكم وقيدوا كاع المعلومات وبارطاجيو مع لافيك ديالكم لي زامي ديالكم والانتوراج ديالكم، حيت هادو مهمين بزاف، مهمين لواحد الدرجه لا تصور. تنحاول ديما ندير الشرح بواحد الطريقه اللي هي بسيطه لكلشي باش كلشي ان شاء الله يحاول يستافد. شنو تاخذ هذيك لا فراز انت مثلا تقول له تي بارل فرونسي، انت تتكلم الفرنسيه، تناخذ هذه لا فراز هذه. شوفوا معايا تناخذها هي نتابعوا ليها مزيان. شوفوا tu parles le français. لاحظتوا نفس لا فراز. شنو تنزيدها على الاستفهام، ما تنبدلهاش كاع. شنو تيتبدل نبره الصوت ديالي. شوفوا انا غادي نقرا نقول جو بارل فرونسي، تو بارل فرونسي، تو بارل فرونسي. هانتوما تو بارل فرونسي. هنا غادي نقول له تو بارل فرونسي، تو بارل فرونسي. تهضر بالفرنسي؟
تتكلم بالفرنسيه tu parles français تكون محمد تكوني محمد ما بدلت لها هذه، ما درت لها اسكو، ما درت لها فيرسون سوجي لا والو، خليت لا ميم فراز. شنو درت لها؟ لا دوناليتي ولا الصوت ديالي، نبره الصوت ديالي بدلتها، نبره الصوت ديالي رديتها سؤال. الوغ قلت له tu parles محمد، قلت له tu parles français تكوني علاء تكوني محمد. فهمتوا واش فهمتوا ولا فهمتوا؟ شي حاجه بسيطه. تتمنى الفكره تكون بعدا ديال التخوازيام ميثود. كاين هذه البروميير دوزيام اي تخوازيام. الوغ سو سون دي ميثود اللي هما سامبل اي كوريكت و افيكاس تيخليوك دغيا تكومونيكي لا لونغ فرونسيز في لي ديفيرونت سيتوياسيون دو لا كومونيكاسيون، تولي كابابل انك تكومونيكي، كابابل انك تريديجي، اي اوسي كابابل انك تفهم لي تيكست ولي او نيفو دو لا كومبريونسيون واعر ومزيان ان شاء الله. تنتمنى ان الحلقه ديال اليوم والدرس ديال اليوم يكون فاتكم. وقفوا لا فيديو بحال هكا، قيدوا هاد لي زانفورماسيون حيت سوسون دي زانفورماسيون اللي مهمين بزاف غادي يفيدوكم ان شاء الله في لابرونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز. كما كنت مازلتي الامل نلقى بكم في فيديوهات جايه. تنقول لكم السلام عليكم.